السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد من قناة برزان HD، وفيديو جديد يا حبيبي. اليوم هذا الفيديو هو تحدي او التيك توك العراقي، باختصار التيك توك العراقي. اليوم راح نطب ونشوفكم التيك توك العراقي، باختصار نطب ونشوف فيديوهات او نسميها الحلقة memes عراقي، ال memes العراقي. خلونا نشوف، خلونا نطب الفيديو. لا تنسون تدعمونا من ال like والاشتراك. حطوا لايكات لايكات لايكات. تفعيل جرس التنبيهات ليوصلكم كل شيء جديد. شكرا شكرا لكم على هذا الدعم اللي جاي يصير على الفيديوهات الشورت، ولكن الفيديوهات الطوال، هذا الفيديوهات الطوال ما جاي يجي عليها دعم. اللي يعرف شباب خليه يكتب لنا بالتعليقات، ما اعرف ليش الفيديوهات الشورت كلها 10,000 7000 مشاهدة، لكن الشورت ما يجيب 10 15 مشاهدة، ما اعرف ليش. شباب اشتركوا بالقناة وتحياتي لكم. خلونا نطب الفيديو. هسه مثل ما جاي تشوفون طبينا على التيك توك. خلونا نشوف، نكتب اول شي، نطب على البحث. سد هذا شنو وصل؟ شنو؟ نغير ونكتب memes عراقي، memes عراقي، memes عراقي. خلونا نشوف فيديوهات memes عراقي. مواليد 22. اول فيديو نطب عليه هذا. اضربها، هو مسوين عليه الطالب. ايش بيه الطالب؟ النت ضعيف، هو النت بالعراق، ايش تريدون؟ طالب كيف أدرى؟ يجي المعلومات اخزن براسه يا هو شلون ما تفيد شباب، ما تفيد والله غير الدراسة. شنو ما شايف انت؟ نروح للي الحجي كفر بالصينية، اخذ الحلاوة، الحلاوة كلها. ما أعتقد. الحلوين، السلام عليكم. مين وعليكم ده؟ السلام، شلون؟ جنة. يعني تفضل الان. جنة. يعني تفضل استاذ علاء، وياي انت، تفضل يعني تفضل يعني هسه احنا like like شباب نذكركم. زينة، شنو اسمك؟ جنة. عاشت الأجسام والحلوة. وعليكم السلام. كافي ابداعك الله الخاطر الله لو الله عنده خاطر يمك. شاهزنان. شاهزنان وجنة والحلوين هنا. شو اسمك يا أمورة؟ شموسة. شموسة والبطل. تعدي النكات اللي يضحك يخسر. اللي راح اقرا اسمه يقوم يردد الشعار ويلحق ربعه. طاهر احمد امين. ما جاي يطلع ميم شباب. حالكم حال الكلاب اللي تحشون علي. يعون بس ما لا يا قواد. ما تقتلني. انا هم ذاكم. وين تريدون توصلون؟ ما تقولون وين؟ لا. والله. ما السيارة تسير، الطيارة تطير، السفينة شنو تسوي؟ تغوص. عم روح روح عم روح روح روح، لا خلي الناس تضحك عليك. ليش سويتها؟ إيه، تفضلي. أبي وأمي يا سفينة ربنا تغوص. يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأبو من أجلنا كم يتعب أم هذا عسل صح؟ glass تفضل، ماكو glass ويدلل عني. هاي شنو هاي؟ ناعما منعما وطازجا مطزجا لن اراك في علاك والكتاب ما راح اكل كباب. شباب like. ناعما منعما. مرات اكل كباب. السلام عليكم. بغداد لو افرها فر ما القى مثل زلم الناصريه. عم اهل المحلات دير بالكم باش يسوون العالم قامت با با با. نص الخمسة يلزقوها على 10، تنحسب 15,000. حتى هسه انتوا عاد ليش تسوون هيجي؟ الله لا. الو. من انت خاطب جديد؟ عمرك ابو خطيبتك يقول لك انا جوعان. لا دريد، دريد، لا دريد. باعدك اذا مره ثانيه اشتكيت علينا صدق هنا أنا ما راح اخليك. درو عمو. منو فتح باب الثلاجة؟ اني. هاك مرتضى. لا ما اريد. هاك. ما اريد. لا ايش بيك بتذوقها؟ ما اقدر والله. like شباب. داعت ميسي. لان والله مرة يساعد القناة ومرة يساعد القناة. لا ما اريد. والحشن كلب صح. ايه بابا حبيبي، لساتني على الطريق اللي بشر السياره هاي سياره شرطه. السلام. يما فدوة لله، شوش حالاتها تربي. تناشد امي قلت لها سوي. ما ظل بي داعي، ماكو ضحك، نوقف الفيديو. شباب لهنا نقول انتهى الفيديو. لا تنسون تدعمونا من ال like والاشتراك اذا عجبتكم هيك فيديوهات، ننزل لكم فيديوهات، وتخلوا like واشتراك لان والله مرة يساعد القناة ويصعد القناة. ولهنا تحياتي لكم، ما عندي اي شيء بعد اقوله. اذا عجبتكم هالسلسلة او هيك ننزل لكم فيديوهات التيك توك العراقي او هيك شغلات، اكتبوا لنا بالتعليقات. تحياتي لكم، peace out.